ابويا نازل بارب بطلون تلف ويكون صحبي فيتامينات. غير تؤمرين امور، تعرفين اسمه؟ ابويا كرتون الطفولة جاني جاني yes papa. Eating sugar. هم شفت بوربا نازل كورن فليكس بكرتون الطفولة كابتن ماجد، كابتن ماجد. ترند اوروبا حاليا لولوكس جوني جوني yes papa، محبوب الاطفال، هسه صار متوفر بالعراق برخصه رسمية من سويت بوكس. ومو بس الكورن وفرت، صور لي ابو جلده العصير كذلك، اهم شيء صحي ومتروس فيتامينات وبدون سكر مضاف. النستله ما شوفان الا راح تتونسون بيها. امشي ورا لسانك لف، عصير صحي بدون سكر. هذا الفواكه، هذا التفاح ايموجي بدون سكر بطعم الرمان، وهذا البرتقال. نستله مال سويت بوكس بالشوفان، وذني كل الاشكال، الحجم الكبير ب3 والكبير ب7. كل قطعه مال كورن فليكس هديه للطفل. اللي يريد يطلبها وتوصل له للبيت على هذا الرقم، واللي يريد جملة على هذا الرقم. الكورن فليكس الحجم الصغير ب3000 والكبير ب7000، والعصير الايطالي اربع نكهات القطعة بربع، والنستله ما شوفان التاريخية بربع دينار، والكميه خير من الله. دز يا ابو جلد.